يا جار. هلا هلا، تفضل تعال. وين؟ تعال تعال، شو في قهوة نتفضل يعني؟ والله ما ينعز، والله يا جار ما ينعز، والله لو في من عيني هذا قبل هذا انت بتعرف ناس لبعضها. مالك؟ والله لي من امبارح لليوم ما نمت. لا اله الا الله، من امبارح؟ من امبارح. ولا حاجة يا زلمة، بسيطة كلها بالريش. انا لي 3 اسابيع ما نمت. 3 اسابيع لك ما نمتش؟ 3 اسابيع ليل مع نهار ما غضيت ثانية نوم، ثانية. يا ريت لو توقف عن النوم يا زلمة. ايه. ديسكات يا زلمة ذبحني، شغلي تعب، ذبحني الديسكات ليل نهار. يا ديسكي، يا ديسكي، شو اسوي؟ شو اسوي انا الحين؟ بسيطة موضوعك، انت لو تشتغل شغل سباحة بتروح هيك، بتروح على الدار، مش ديسكات، بصير معك مقاد، ويمكن على يروحوك. وشو شغله؟ مش تلفوت يا اخوان. بلاط يعني؟ ايوه بلاط مش تلفوت، بس مالكش جهد عليه، مالكش تقدرش. يا سيدي. وظل وقفت على البلاط؟ شو في عندك كمان يا جار؟ ليل نهار بهمم على 100,000 اللي علي، دين علي 100,000 شيكل الله وكيل. عليك 100,000؟ 100,000 شيكل؟ وانت قديش عليك؟ انا علي 320. انا علي 400 يا اخوي. انا علي 600. يا ولا انا جاي اشكي لك بهمي، جاي اشكي لك بهمي، مش جاي اتحدى فيك، مش جاي اتحدى فيك.